ورقصة المطر وعودة الأمل. كنت أريد أن أن أسكب مداد روحي على صفحات المساء، أن أفرغ وجعي في الحروف، لعل الكلمات تضمد جراح الزمن، لعل الحبر يكون نهرا يحملني إلى ضفاف النسيان. لكن الريح لا تحفظ الذكرى، فقد نطرت أوراقي فوق دروب التيه، بعترتني ذرات في مهب الفقد، كأنني لم أكن ظلا لشجرة باسقة، كأنني لم أزهر يوما في ربيع مضى. أنا فصل تائه بين الفصول، لا الأيام تذكرني ولا الليالي تفتح لي بابا. أنا المسافر الذي فقد خارطته، والراحل الذي لم يكتب له وداع. أنا صدى صوت ضاع في واد سحيق، أنا ظل يبحث عن صاحبه ولا يجده. يا أيها الخريف أما كفاك؟ أما تعبت من اقتلاع جذوري؟ ألم تمل من سرقة ألواني؟ أما آن لريحك أن تهدأ؟ أما آن لأوراق أن تستقر؟ أما آن للوجود أن يمنحني لحظة يقين؟ لكن لا عليك، سأرتمي في أحضان الشتاء، سأغتسل بماء المطر، أرتدي توب الثلج الأبيض، وأمسك بيدي ياسمين، ونرقص رقصة الأرواح التي لا تموت. وسأزرع بذور الأمل في كل أرض عطشى، وأحفر في قلب الأرض جدولا جديدا لينساب ماؤه في دروب التائهين. لنكون ورقة تدورها الرياح، ولا صدى صوت يضيع في مهب العدم. سأكون الطائر الذي يعبر العواصف، والنار الذي يشق طريقه بين الصخور. سأكتب اسمي على جبين الريح، وأرسم وجهي على صفحة الشمس، فأنا العائد من رماد الأيام، أنا الذي يحيي الحياة في صحراء الزمن ويحول الجفاف إلى مطر. أما آن للأرض أن تحفظ خطاي؟ أما آن للزمان أن يخطني قصيدة لا تنطفئ؟ لكن لا بأس، سأترك أثري في وشوشة الأغصان، وفي همس المطر على النوافذ، وفي ضوء القمر حين يطل على العابرين. وحين يسأل الزمان عني سأكون هناك، بنبض الريح، في هدير الحمام، وفي كل روح لا تزال ترقص مع المطر.